قناة أبو عمران المباركي تقدم الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الله سبحانه وتعالى عروري رزدورم فرز قجي زينك أقول من شرور فرز قجل. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وبيان رمضان مشهور درم فرض بل إسلام سلم بركون البطري رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمد بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. أطلع زينك زانفون يوري مشتاك يوري صحة الحالة المادة بل رتاك يوري روزانو دولة إبا إسلام البطرنا تكيبو. رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمد من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. زينكي رمضان مش دجي الله سبحانه وتعالى فرز جد يان الور بالشجر يوري الصواف النيته إبري الله سبحانه وتعالى تمام قلنا مقبول ديبو. أطلع خد بيان روزار شندوغوري درو روزار زنگوري درافا زنگوري درو رسول كريم صلى الله عليه وسلم زنگوري دجي صحابة رضوان الله عليهم زنگوري دجي زنگوري درو بوت مانوش روزادوري يوري فوات تلو تيمو غرتفان واشتا كي يوري نواس نفرر ميسا خطهار غيبت غرر شغل خوري غرر بساكين مدي دوخا بازي غرر بوت الله نفرماني كل غرر والعياذ بالله. إبا الله خنا سواف ناي، إبا الله خنا أجر ناي، إبي واشت لشتا كيرو خنا الله تو جزانا فبو. رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمد دي رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. بوت زدور النقل واشت لشتا كيري إتر الله خنا سواف ناي خنا أجر ناي توي روزادورن بشي سواف بل الله سبحانه وتعالى حديث قدسي ما هو دي كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. بني آدم زيدون عمل قرر زيدون خمقرين إبا الله بلي تالله بلي إلا روزا الله بلي آي روزا الجزاء آي ديون دي زيتراني كي روزا دوري إترى إن شاء الله جنة مالي ترى الله بلي خاص قري كندر زركي باب الريان بلي هو يان تقولي ودي الله سبحانه وتعالى آر البقو توفيق دوك شندر روزا دوري بالله اي رمضان شريفي با زنگوري روزا درافر انگو روزا دوري بالله توفيق دوك اي رمضان شريف يما دي الله فرمان داري قولي بالله بالا هم قولي بالله توفيق دوك. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.